فطاير على الصاج بسوريا، محمرة وزعتر. هسا انا المحمره بحبها، بس الزعتر مع المحمره اول ما حط. ليه اسمها محمرة وهي ما هي حمرة؟ يعني لونها غريب. من جوا هي امسك بتكون امسك. محمرة. جرب جرب جرب. حرارة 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 حرارة. مش سخيمة. إيه زاكي بس حرة. والله. كثير حرة. 7. يا لبيه، عسل. عسل هذه ولبني. لبن لبن. عسل ولبني كثير غبي. لبن ولا لبن؟ بحسه غريب، لبني ولبن. mix. لبن لبني. لبني. لبني لبني مش لبن. مو مهم. لبني. المهم ندوق. طيب جرب، خذ خذ واحدة. أوب، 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 أوب. والله كثير زاكي بس غريبة، أنا أول مرة أجرب شيء. وأنا أول مرة. كثير زاكي بس غريبة. أنا عسل وأنت لبنة، صح؟ تقييم العسل يا لؤي، تقييم تقييم، قيم قيم. 8. كثير زاكي. طول حياتنا في عندنا لبن وعسل بالدار. 10. ما جت ببالي. والله 10. لا، 8. واكيد ما انسى مشروبي المفضل، شوف دائما اخذ كل النكهات، وانتبه تلخبط، خذ دائما العبوه الاصلية من موجو موجو. السوريين عندهم استراتيجية حلوة، أي شيء بحطوا معاه لبن. اي والله، بيطلع حرفيا. ليش؟ هاي زيتون مع لبنة مع خضار مع زعتر. في mix، في mix قوي، بنجرب. يا ويلي جوي الاكل انا. والله كثير زاكي. لا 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 لا. لا تعال تعال قيم. والله هذا يحب الاكل زيي. 10.